السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله بسم الله بسم الله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. إن شاء الله النهاردة هناخد مع بعض حرف الثاء، حرف من الحروف الهجائية في اللغة العربية. هناخد أشكال حرف الثاء في أول الكلمة، وسط الكلمة، وآخر الكلمة، وهنتعرف عليه بالأصوات الطويلة والأصوات القصيرة، وهنضعه في بعض الكلمات عشان نتعرف عليه بشكل واضح. الثاء من الحروف اللثوية. يعني إيه الحروف اللثوية؟ يعني الحروف اللي لازم تطلع فيها طرف لسانك وانت بتنطق. طيب أشكال حرف الثاء هي إيه؟ الثاء في أول الكلمة تكتب على السطر غير كاملة. الثاء في وسط الكلمة في خطين، خط على اليمين وخط على الشمال، عشان الحرف اللي قبلها والحرف اللي بعدها يبقى متصل بيها، لأن الثاء من الحروف المتصلة، يعني الحروف اللي بتقبل إن حد يتصل بيها قبلها وبعد ما تتكتب كمان. الثاء في آخر الكلمة إذا كان يسبقها حرف متصل، والثاء في آخر الكلمة برضو بس يسبقها حرف غير متصل، اللي هي من الحروف المنفصلة أو الحروف القطع. هنتعرف على الثاء بالأصوات. طب الصوت الثاء بيتكتب بننطقه ازاي؟ قال لي الحركات هي اللي بتوضح وهي اللي بتعرفنا ازاي ننطقه بطريقة صحيحة. حركة الفتح وحركة الضم وحركة الكسر. الثاء بحركة الفتح ثاء، الثاء بحركة الكسر ثي، الثاء بحركة الضم ثو، والثاء بالسكون طبعا لازم يسبقها حرف قبليه عشان اعرف انطقه بطريقة صحيحة. دي الحركات، الأصوات القصيرة بحركة الفتح والكسر اللي احنا عارفينها، ثا ثي ثو، ولازم أطلع طرف لساني. ليه لازم أطلع طرف لساني؟ لأن الثاء من الحروف اللثوية اللي لازم تطلع فيها طرف لسانك وانت بتنطق. أنا حبيت إن أنا أقرأ الثاء بالصوت الطويل بالمدود. الحركات معايا. طب أنا عايز أقرأ الثاء حركة طويلة بحركة الفتح، صوت طويل بحركة الفتح. هضيف لها إيه؟ أيوة برافو، هضيف لها حرف الألف. ثاء اللي هي ألف المد. الثاء بالصوت الطويل بحركة الكسر مع حركة الكسر بمد الياء، أضيف لها حرف الياء ثي. وما ننساش الحركات، لازم تكتب حركة الفتح قبل المد ألف، قبل المد الألف، وتكتب برضو حركة الكسر قبل المد بالياء، قبل الياء. الياء ليها شكلين، الياء في وسط الكلمة والياء في آخر الكلمة. في الثاء بحركة الضم بصوت طويل بنضيف لها إيه؟ بنضيف لها الواو عشان أنطقها بصوت طويل. ثو. تعالوا مع بعض نراجع مع بعض كده الأصوات القصيرة والأصوات الطويلة مع الحركات. ثاء صوت قصير، ثاء صوت طويل. في حركة الكسر صوت قصير، في حركة الكسر بصوت طويل. بقولها ازاي؟ في، بكسر جامد لتحت. ثو صوت قصير مع الضم، ثو صوت طويل مع حركة الضم. تعالوا نتعرف على الثاء، حرف الثاء في أول الكلمة، ازاي يكتب في أول الكلمة، ازاي بيتكتب في وسط الكلمة، وازاي بيتكتب في ايه؟ في آخر الكلمة. ثو ثو. نطقت الاتنين مع بعض ليه؟ عشان في حرف ساكن، الحرف الساكن بيتبع اللي قبله.
لازم انطق الحرفين مع بعض. احنا برضو بنتعلم ازاي نقطع الكلمة وازاي ننطقها بطريقة سليمة وصحيحة. ثو، شكل الساء في أول الكلمة وفي حرف ساكن يبقى لازم يتنطقوا مع بعض. ثو، ثوب. في وسط الكلمة عف، عف، الساء عليها سكون. شفت يا ولاد احنا ما نعرفش ننطقها ازاي وهي ساكنة لوحدها، لازم يكون في حرف قبلها عشان اعرف انطقها بشكل صحيح. عث، شكل الساء في وسط الكلمة. عثمان، عثمان. تكتب الساء ازاي في آخر الكلمة؟ باعث، بعث. ثوب في أول الكلمة، عثمان في وسط الكلمة، بعثا في آخر الكلمة. تعالوا مع بعض نتعرف على الحرف الثاء مع الايه؟ مع الحركات الطويلة. ازاي ننطقها بصوت طويل؟ ثاء مع مد الألف، ثاء. ما نيجي نضعها في كلمة، ثابت، ثابت. ما ينفعش أقول ثابت، لا، أنا كده ما نطقتش المد. ازاي انطق المد؟ ثابت، لازم امد وادي كل صوت حقه. طب ازاي هنطق حرف الثاء بمد الياء بصوت طويل؟ في، نضعه في كلمة، في ران، فيها مدين، مد بالياء ومد بالألف. ثيران، في، ثيران. نتعرف مع بعض على حرف الثاء بالصوت الطويل مع إضافة الواو. ثو. نلاحظ إيه؟ نلاحظ إن لازم الثاء يكون عليها حركة الضم ومعاها واو. طب لو ما لقيتش حركة الضم ما ينفعش أبدا أقول عليها إنها مد بالواو، وانطق الواو عادي جدا وما مدش، ما يبقاش مد بالواو. ثو، ثوم، ثو، ثوم. خدنا مع بعض أشكال حرف الثاء ونطقناها بالأصوات القصيرة والأصوات الطويلة وخدنا عليها بعض الأمثلة. شكرا، جزاكم الله خيرا.